وحشتوني. كيفكم؟ أبوي تعبان؟ رجع لبامري ليه؟ صاحي من النوم لقيت، تخيلوا في عز نومي عرفي أنواع الدين وعرفي لقيت دنا الذاكر في الصالة وصوتها يوصل لآخر الغرفة. قمت قلت سلامات، الناس نايمين وانتي قاعدة تذاكرين. طلع بكرة علينا اختبار توحيد وقاعدة تذاكر. ها أربعة دخلت المعلومة. والله سهل بس شوي دسم يعني. من متى صاحية أنتي؟ يعني المرحولة من الساعة 11 أذاكر. قولي والله. تخيلوا من الساعة 11 تذاكر وأنا نايمة، ما قررت تصحيني، جتني مرتين بس. يلا قومي ذاكري وما أدري إيش. طيب في وقت يا ماما، نذاكر من اليوم لبكرة. ليه؟ عشان بكرة الاختبار ترى. أقول لكم من أمس وأنا بس أطفش وأنعس، فوق ذا كل الجوال صار ممل. تخيلوا التلفزيون فجأة طفى علينا، ما أدري هو زين هو خربان هو طاح، ما جاه ولا شيء. فانتقلنا على الصالة، التلفزيون الصالة. تخيلوا ما في نتفليكس ولا في يوتيوب ولا في أي شيء، كل ما شبكنا عيا. شو تقولين؟ أقول فيه. إيه بس إنه ما يشبك. لازم نشغل بس الحساب حقنا. إيه مشوار تعب هذاك على طول. متى تخلصين؟ بياخذ تحديد من الناس. باقي مطولة. قولي والله لو نس بتجيبين الماجستير. ايوه ثاني مرة ترى عيد الحفظ. يعني من الساعة 11 لذا الحين مرتين عدتي المذاكرة. ايوه بس مو ورا بعض كذا، اخذ فترة بقعد بالجوال بعدين ارجع اذاكر. والله اني لنشت النس مزعجتني وانا نايمة، صوتي سواوا. قومي وخلي النوم ذاكري. على التيك توك ذاكري ابي التحديد وذاكري. طيب هاتي. يلا ذاكري. اسمعي بروح اصلح لي القهوة. حركة ما نيدانيها. قهوة عربية في المخ، انتي خليس على القهوة الباردة. طيب احلى مني. قولي والله احلى. تبغين قهوة؟ متى بتصحى امي؟ الحين صاحي يا امي. بعد امس ماما جابت هذه ومرة شكلها يموت. السجق كيف شكلها بالله؟ يا عمري انت اللي تبلين. طيب انا باقي ابغى اروق. خير ايش في سنتي ودنا من يوم الساعة 11 وهي تقم في راسي. فتحتي كتاب ما ذاكرت وراجعتي. الشاطرات ما يفتح الكتاب اصلا. يا شيخة المعلومات ايش تطلع من الكتاب؟ لا تنحفظ معلوماتها. في بجامتي امدحني. والله ما شاء الله تبارك الله. والله هو رجال صدق انه هو اللي الله خير ماما. بيجامة. الا هاي هنا تعالي طيب كلها واحد. تعالي قلبي حاسس فيك. قولي والله. اي والله. عاد انا ودنا مقروعين من المطبخ. امي قالته هذه الايام مقروعين من المطبخ. الله يجعلني فدوتها يمينا بالله اني قمت ريحة الاكل داخلها في نخاعي اتجنن. بصلحة لنا ايدام ورز وملوخية. عاد الملوخية حلوة بالشتاء، والشوربة والمرقة بالفلفل الاسود. الله عادني جوعان. ما تصدقين دخل الشتاء.
حبايب. يمينا بالله اني ما صرت انام الا في غرفة التلفزيون، ان الهواء يدخل علي من تحت الشباك. الله الله، لا جت ذكريات. خلينا نذاكر. الله والله اقول لكم ماني مستوعبة، من بكرة بدخل قاعة الاختبار. تدرين ايش الشيء؟ وشو؟ انت في قاعة وانا في قاعة. قولي والله، قولي قولي والله. اكثر شيء قاهرني اني انا ودنا ما احنا في نفس القاعة. تخيلوا في خوات مع بعض في نفس القاعة وانا ودنا لا. اسمعي ود نتحد ونصير في نفس القاعة انا وانتي. ما اقدر استغني عن الناس يا اختي، ما لي غنى عن الناس. كل الناس ما حد يقدر يستغني عن النوم. لا لأن أختي، أنا أتكلم لأن أختي من لحمي ودمي، أحس بشعور الأخوة معاه. طيب كيف نصبح على بعض؟ عادي نذاكر، بيبقى معنا. أبغى أسمعي في القاعة عشان أحس إني مرتاحة وأطمئن وبشعور الأمان. خلوني أقول لكم شغلة، تدرون دنا اعتبرها أمي الثانية. يمينا بالله إني ما قلت لأحد إني أمي الثانية. مرة يا ناس أحبها بشكل ما تتوقعونه. يا ربي الله لا يحرمني. ليه يعني إذا أنت تحبين الشخص لازم تعطينه كف؟ واحد ما تحسين استجوعانة؟ ذاكروا عشاني لأني مرة أحبكم. ذاكروا عشاني. الله يجعلني ما أحلى الكاب عليك. والله كيوت. اسمع أنا ودنا ما احنا في نفس القاعة. ليه؟ زعلانين. أهم شيء تخيل من حتى أيام المتوسط أنا وياها في نفس القاعة. الإنجليزي تقريبا يوم الأحد. الأحد الجاي. الأحد هذا اللي بعد بكرة. زين بعد الويكند حصة واحدة. أيوة تخيل الاختبار على حسب يعني توحيد بنختبره نص ساعة. طيب والإنجليزي أنت منسجم معي، والإنجليزي تقريبا ساعة لأنه دسم، والفقه نص ساعة. يعني خلص الوقت. يوم الاثنين نخلص. الله يكفي. شوف يوم الاثنين بنخلص أنا ودنا اختباراتنا. تفضي نفسك، تاخذني أنا وياها تقهوينا بعد العناء، جلسنا في مكان هادي وفي شوية نغمات موسيقية. الله يرحمه ينزل. طيب موافق. بعدين الأجواء هذه اليومين على كيف مخك؟ برد. تجنن. والله أنا عندي عامل جاي صابها مفكعتين المسكين. وش صار عليه صدق الله يشفيه؟ ما راح يسافر؟ لا الجو خلص إذا بغى يسافر. رحت له؟ إيه لا ما في زيارة. طيب خيطوها. طيب يسوي العملية يمكن. يا عيني الله يشفيه. آمين يا رب العالمين. دعواتكم له بالشفاء. الله يشفيه يا رب، وانتوا بعد ادعوا له. قوموا وصلوا تجهزون ابوس. يلا. ايوه قلم ابو مسحها عشان اذا اخطينا في الاجابة نمسحها. إيه؟ بس اتوقع انه ممنوع إيه؟ عشان ما حد يمسح اجاباتنا وقت التصحيح، طيب ايش تبون؟ عشان اذا اخطينا في الاجابة. وش خطي عليها وعيدي؟ ايه بس انه ممنوع اشخط على الورقة وكذا. خلاص خليه يجيب 2 حبر و2 ابو مساحة بس. كيف 2 حبر؟ قلم حبر. عادي. 8 ريال. ايش تقول؟ كم مذكرات؟ والله بغيت اقول زي وجهك حلو. امسكي. الله. كل واحدة واحد. هذي يلا. شدي حيلس. طيب اسمع، طيب ايش رايك تذاكر لنا؟ اهدى سلموني اياها حطها. ابشر، ايش رايك تذاكر لنا في الصباح؟ بدري. ايوه نصحك تذاكر لنا تراجع لنا. ايش هذه الدنيا؟ انت انا قاعده تلخص الذاكر. ما احلى خط بس يلا. والله صدق